السلام عليكم. اليوم غنشوفو conjonction de coordination، يعني أدوات الربط والعطف، يعني الأدوات اللي كيربطوا وكيعطفوا ما بين الكلمات اللي في الجمل. في الأول خليونا نعرفوا شنو هي la coordination، شنو هو الربط. On appelle coordination le fait de relier des mots ou des groupes de mots souvent de même nature. On appelle coordination le fait de relier des mots ou des groupes de mots souvent de même nature. أنا عاودت بالعاني باش تتبعوا معايا الطريقة ديال النطق ديال بعض الكلمات. لا كورديناسيون إذن أو الربط هو فعل ربط الكلمات أو مجموعة من الكلمات التي غالبا ما تكون من نفس الطبيعة، يعني كنربطوا ما بين الكلمات باش نعطيو جملة مفيدة. باش نكونوا جملة مفيدة ضروري خصنا بعض الأدوات اللي كنسميوهم les conjonctions de coordination. شنو هما هاد les conjonctions de coordination؟ Les conjonctions de coordination sont en nombre de 7. يعني أدوات الربط هم 7. كاينين 7 ديال أدوات الربط، كاينة mais ou et donc or ni car. كيف ما كيمكننا تكون عندنا la coordination les adverbes. La coordination se fait aussi par des adverbes de liaison. Alors, ensuite, puis, aussi, pourtant, etc. يعني شنو بغينا نقولوا من هاد لا فراس الثانية، ان لا كورديناسيون يعني الربط يا اما كيدار بلي كونجونكسيون دو كورديناسيون يا اما كيدار بلي زادفيرب زياده. يعني على لي conjonction de coordination كاين une liaison par les adverbes اللي هما alors ensuite puis aussi pourtant etc يعني الى غير ذلك. دابا غنمروا لواحد لا définition ديال لي conjonction de coordination. définition هي تعريف. Les conjonctions de coordination servent à relier deux mots ou deux phrases entre elles. يتم استخدامها لربط كلمتين أو جملتين. يعني هاد الأدوات ديال الربط كيكونوا يعني الدور ديالهم هو الربط يا إما بين جوج الكلمات إما بين جوج ديال الجملات. ودابا غادي نقولوا شكون هما هاد لي conjonctions de coordination. Les conjonctions de coordination sont يعني أدوات الربط والعطف وهم كاينة الأولى mais اللي هي لكن، ou هي أو، et هي و، donc هي إذن، or هي إلا أن، ني كتكون غالبا ني الأولى وني الثانية هي لا ولا car لأن. دابا غنشوفو كل وحدة لاش كتصلاح يعني فوقاش كنديروها ومثال على ذلك. ونبداو مع أول وحدة هي mais فوقاش quand on utilise mais. La conjonction mais permet une opposition entre deux éléments وتستعمل للمعارضة بين عنصرين. يعني mais كنديروها ملي كنبغيو نعارضو في لا فراز، يعني كنقولوا ضد ديال شي حاجة. مثال exemple cette route est jolie mais dangereuse. Cette route est jolie mais dangereuse يعني هذا الطريق جميل ولكنه خطير. يعني مي هنايا عطاتنا لوبوزيسيون ان الطريق واخا زوينه ولكن طريق خايبه خطيره، يعني مي ديال لوبوزيسيون. شوفوا الاخرى هي ou la conjonction ou permet de faire un choix entre deux propositions. يعني تستعمل الاختيار بين اقتراحين، كنقولوا واش هذه ولا هذه هي ou. exemple que veux-tu
du jus d'orange ou de l'avocat. يعني ماذا تريد؟ عصير برتقال أو أما الأفوكادو. يعني tu veux du jus d'orange ou de l'avocat. يعني واش jus d'orange ولا l'avocat ولا العصير د l'avocat. هنا عندنا اختيارين قلنا. Et la conjonction et relie deux mots, deux phrases, deux verbes, deux adjectifs ou deux adverbes. يعني اسمين جملتين صفتين ظرفين يربط بين اثنين. exemple يعني et كنقولوا هذه وهذه. Nous irons à Marrakech et nous visiterons جامع الفنا. يعني سنذهب إلى مراكش وسنزور جامع الفنا. يعني احنا غادي نمشيو لمراكش هي وغادي نمشيو لجامع الفنا. كاين كذلك donc la conjonction donc permet d'indiquer une conséquence. يعني تستعمل للإشارة إلى نتيجة. مثال exemple tu ne peux pas avoir les deux donc tu dois choisir. يعني لا يمكنك الحصول على الاثنين لذا عليك أن تختار. هنايا donc كتعني la conséquence يعني كتعني النتيجة. قلنا لشي واحد مثلا ما يمكنلكش تحصل على جوج ديال الحوايج يعني خصك تختار. هذيك يعني ولا لذا باللغة العربية هي donc. Or, la conjonction or elle indique généralement une idée d'opposition en introduisant de nouvelles données. تشير عموما إلى فكرة المعارضة ولكن هذه المعارضة كتعطينا بحال فكرة جديدة أو لا شي حاجة جديدة. مثال exemple je veux voyager or je suis fatigué. أريد أن أسافر إلا أنني متعب. هنا قلنا je veux voyager هذه الفكرة الأولى or بحال قلنا ولكن ولا إلا أنني je suis fatigué. زدنا واحد الحاجة على je veux voyager أنا بغيت نسافر ولكن إلا أني متعب. يعني زدنا على ديك التمني أنني باغي نسافر زدنا المعلومة اللي زدناها هي fatigué هي je suis fatigué. ni اللي قلنا كنقولوا ni ولا ni la conjonction ni permet d'exclure يعني يسمح بالاستبعاد أو لا تستعمل للاستبعاد. مثال exemple je n'aime ni les lentilles ni les haricots. ni les lentilles هو العدس ni les haricots هو الفول. haricot ماشي haricot يعني أنا لا أحب لا العدس أو الفول يعني ما كنبغي لا هذه لا ديك. car la conjonction car permet d'indiquer une cause يسمح للإشارة إلى السبب. مثال exemple elle ne peut pas aller se promener car son vélo est cassé. يعني كيعطينا السبب علاش السيدة ما مشاتش pour promener من حيث الدراجة ديالها مكسورة. إنها لا تستطيع الذهاب في نزهة لأن دراجتها مكسورة. يعني كار كيعطينا السبب. وكيف قلت لكم في الأول لا كورديناسيون يمكن لها تكون تا باغ لي زادفيرب دو ليزون اللي هما alors اللي كتعني ثم ولا إذن ensuite اللي كتعني ثم puis بعد ذلك أيضا هي aussi pourtant هي بالرغم. الفيديوهات الجاية ان شاء الله غتعرفوا علاش درنا لا كورديناسيون باغ لي زادفيرب دو ليزون علاش ذكرتهم وحطيتهم وشرحتهم شنو كيعنيو حيت غادي نحتاجوهم في واحد الدرس قادم ان شاء الله والضروري خاصكم تكونوا كتعرفوهم شكون هما. في هذا الفيديو اذا شفنا لا كورديناسيون وقلنا لا كورديناسيون كتكون يا اما بلي كونجونكسيون دو كورديناسيون يا اما بلا كورديناسيون باغ لي زادفيرب دو ليزون. La coordination par les adverbes de liaison هما هادو اللي حدانا alors ensuite puis aussi pourtant etc. و la coordination par les conjonctions de coordination هما 7 قلنا 7 و mais ou et donc or ni car
كل وحده شنو كتعني وكل وحده فوقاش كنديروها فوقاش اون ليتوليز. على داكشي وجدت واحد ليكزارسيس ولكن ما غاديش نديرو في هذا الفيديو باش ما يجيش طويل بزاف، قررت انني نديرو في الفيديو القادم ان شاء الله. ودابا غنقول لكم مع السلامه. اللي عجبو محتوى الفيديو يدير جيم، اللي ما عجبوش يدير جيم با، واللي ما مشتركش في القناه يشترك مرحبا به. شكرا، مع السلامه.